دي المستعمرة اللي احنا عايشين فيها. هما دلوقتي متابعيني بأجهزة رصد. طبعا ما تعرفوش احنا تعبنا قد ايه عشان نطلع نباتات في المنطقة هنا. حلم من احلامي ان انا اقعد القعدة دي والف في الفضاء، فحققت جزء من احلامي النهارده. خلاص جه وقت بقى ان انا ارجع للارض. اهلا بكم، معاكم محمد شاهين في كوكب المريخ. انا دلوقتي في كوكب المريخ، والمريخ معروف ان فيه نسبة اكسجين قليلة، فما اقدرش اكشف وشي مدة طويلة. فدلوقتي لازم ارجع اقفل وشي تاني عشان اشرح لكم وظيفتي في الرحلة دي. يلا بينا نتعرف على كوكب المريخ مع محمد شاهين. كوكب المريخ هو كوكب شبيه لكوكب الأرض، فهتلاقي الأجواء اللي احنا فيها دلوقتي شبيهة جدا لكوكب الأرض، لأن احنا دلوقتي طبعا في المريخ. معروف اسم كوكب المريخ إن هو بالكوكب الأحمر، علشان اللون السائد فيه هو اللون الأحمر بسبب أكسيد الحديد، وأكسيد الحديد موجود على الأرض وموجود في كوكب المريخ. احنا الاتنين شبه بعض. هجمع العينات دي معايا وهمشي جوه الجبل ده اتعرف على المكان اللي حواليا. معروف ان درجة الحرارة في كوكب المريخ حوالي 27 درجة مئوية، وده يخليه مناسب جدا للإنسان يعيش فيه. فأنا حاسس ان انا كأني لسه على كوكب الأرض رغم ان انا على كوكب المريخ. دي آثار المركبة بتاعتنا، ساعات بتعمل استكشافات لوحدها. واحد صاحبي ماسك الريموت وقاعد بيلعب بيها جوه، ملناش دعوة بيها. عشان كده هتلاقوا ان آثار أقدامي هي الآثار البشرية الوحيدة اللي موجودة في المكان. هي دي، احفظوا آثار أقدامي. بدلة الفضاء اللي أنا لابسها بيبقى لونها فاتح علشان تعكس أشعة الشمس الضارة اللي موجودة فوق سطح كوكب المريخ، لأن كثافة الهواء هنا قليلة فالأشعة الضارة كتيرة رغم إن احنا أبعد من الأرض. فلازم في كوكب المريخ تلبس بدلة لونها فاتح تحميك من الأشعة الضارة. هتستغربوا إن كوكب المريخ فيه جاذبية، جاذبيته أقل شوية من الأرض بس برضه فيه جاذبية. وعلى فكرة في مية برضو، يعني كوكب المريخ فيه مية. احنا لقينا مية كتير، في هنا مية وفي هنا اكسجين بس بنسب قليلة جدا، لكن يصلحوا للعيش، ممكن نعيش هنا. زي ما انتم شايفين الاجواء هنا كلها جافة، لان البيئة السائدة هنا بيئة صحراوية زي كوكب الارض. ف يعني اختاروني انا في المهمة دي علشان انا متعود على الصحراء وعايش في مصر، فقالوا ايه كوكب المريخ مناسب ليا لان هو صحراء وكده، فالاتنين واحد. اول ما تلبس البدلة دي هتحس بشوية خضة كده وفوبيا من الاماكن المغلقة، وهتحس كده ان هي النفس فيها ضيق. نسبة الاكسجين هنا محدودة في البدلة دي، فمهمتي مدتها قصيرة، اخرها معايا ساعة، ساعة ونص.
انا مهمتي ان انا ادور على اي كائنات موجودة في الكوكب ده واجمع صخور شكلها مميز. ده شايفين اللون الاحمر ده اكسيد الحديد، زيه بالظبط موجود في الارض وفي كوكب المريخ. الاتنين موجود فيهم نفس العنصر ده، وهو ده اللون السائد لكوكب المريخ، اللون الاحمر. عشان كده بيسموه الكوكب الاحمر، لان ده اللون السائد فيه. احنا هنا عندنا هوس ان احنا نلاقي اي كائن حي عشان نثبت ان هنا كان في كائنات حية، بسبب ان في مية لقيناها هنا. عندنا شك ان كان في كائنات حية عايشة هنا. مهمتي ان انا الاقي اي حاجة تدل ان في كائنات حية عاشت في الكوكب ده. الحركة في كوكب المريخ بتكون حركة صعبة شوية، لان انت بتعافر، عايز تمشي والبدلة متقلاك ومحجمة حركتك. فانا دلوقتي حاسس ان انا يعني في ضغط شوية وعايز ارتاح. كان في المنطقة دي براكين شغالة، وهي سبب اللي مخلي الصخور هنا لونها غامق. الصخور هنا متعرضة للحرارة والضغط عالي، فهتلاقي وزنها تقيل بالنسبة للحجم بتاعها، كثافتها عالية جدا. ده بسبب ان كان في براكين هنا ونشفت. البراكين دي ميزتها ان هي بتطلع عناصر تستخدم في الزراعة وفي التعدين. يعني ممكن نطلع من هنا ثروات طبيعية تفيدنا. ممكن ناخد من هنا معادن ونوديها للارض، بس هتكون مكلفة قوي، فاحنا ممكن نصنعها هنا ونستخدمها هنا في المريخ احسن لنا. تعالوا نشوف ده. كوكب المريخ عشان الغلاف الجوي بتاعه ضعيف شوية، ممكن تلاقي فيه نيازك كتير، والنيزك بيكون كثافته عالية وتقيل قوي. تقيل جدا. كل ده بسبب عناصر منصهرة زي النيازك او البراكين. طلوع الجبل هنا صعب، الحياة هنا صعبة جدا. هتفكروا انا بعيش فين في المريخ. بالمناسبة هتلاحظوا ورايا هنا دي المستعمرة اللي احنا ساكنين فيها كبشر. كل البني ادمين بتوع المريخ عايشين في المستعمرة دي. يلا نكمل مشي. مهمتنا الرئيسية في المريخ نحاول نجد حلول للبشرية ان هي تعيش فيه. فاحنا مهمتنا ان احنا ندور هنا، مش ان احنا نقعد في المستعمرة طول اليوم. باين قوي ان البلوك ده نازل من فوق. حلو حلو. دي المستعمرة اللي احنا عايشين فيها. هما دلوقتي متابعيني بأجهزة الرصد. طبعا ما عندناش GPS هنا، عندنا حاجات تانية زي الGPS. زي ما انتم شايفين المريخ واسع، لسه ما اتملاش بالبشر، زيه زي الارض زمان. مين عارف بعد شوية سنين بسيطة تلاقي المكان ده كله بقى ناس، زي اي مدن جديدة اتبنت في تاريخ البشرية.
لازم انزل واتجه للمستعمرة بتاعتي. جاء الوقت ان انا اوريكم المستعمرة بتاعتي شكلها عامل ازاي. مختلفة خالص عن الحياة على الارض، عبارة عن قبب عمركم ما شفتوها في الارض. انا كنت راكن فرحة هنا، اتمنى ما تكونش سابتني ومشيت. فرحة فرحة، ازيك يا فرحة؟ عاملة ايه؟ غبت عليك يا حبيبتي. ازيك؟ دي بوابة المستعمرة بتاعتنا، هخشها دلوقتي. أخيرا دخلنا جوه المستعمرة. درجة حرارتي ميت عشان لابس البدلة. من هنا بقى خلاص نقدر نفتح البدلة ونقلعها خالص لأن ما عادش ليها لازمة. تعالوا بقى نتعرف على المكان اللي احنا بنقعد فيه، الغرف أو الوحدات بتاعتنا اللي بنقعد فيها أثناء وجودنا في المريخ. قبل ما نخش تعالوا نشوف العينات اللي احنا جمعناها. دي بعض العينات اللي جمعناها من المنطقة اللي احنا فيها، حاجات كلها نادرة. عندنا برضو دي كل العينات دي احنا جمعنا من المنطقة اللي احنا فيها. وفي المية، طبعا المية موجودة في المريخ فما تفتكروش انها مش موجودة، يعني المية موجودة. دي المنطقة اللي بناكل فيها برضو. اخيرا هندخل على الوحدات بتاعتنا وقلع البدلة بقى. خلاص بقى انا كده ايه، مش محتاج للبدلة. المستعمرة بتاعتنا شبه الارض شوية، بس القبب دي علشان ظروف الجو هنا مختلفة شوية بسبب العواصف الشمسية اللي بتحصل هنا كتير. احنا عاملين القبب دي. عندنا كذا وحدة. انا قاعد في الوحدة اللي هي اللي في الاخر دي، تعالوا نشوفها. طبعا ما تعرفوش احنا تعبنا قد ايه عشان نطلع نباتات في المنطقة هنا. النباتات دي بتمدنا بالاكسجين وبناكل منها. زي ما انتم شايفين هنا صاحبنا صاحبنا عنده برضو بعض الحاجات اللي هو جمعها. يا بخته، انا مش مجمع لسه حاجات كويسة. وعنده تلسكوبه. كل وحدة احنا قاعدين فيها كل واحد ليه التلسكوب بتاعه عشان محدش يلعب في التلسكوب التاني. دي الوحدة بتاعتي. قبل ما ندخل الوحدة عايز انبهكم بس ان هو في ايه، ده سخان طاقة شمسية. احنا بنحصل على الطاقة من الشمس، وورا برضو في وحدات طاقة شمسية عشان ناخد طاقة كهربائية من الشمس. كل حاجة عندنا هنا من الطبيعة. زي ما قلت لكم كل وحدة ليها التلسكوب بتاعها. عايز بقى تراقب النجوم، عايز تراقب الأقمار. المريخ فيه قمرين، قمر اسمه الهلع وقمر تاني اسمه الخوف. فالهلع والخوف بيظهروا ساعات مع بعض وساعات كل واحد بيظهر لوحده، وساعات في أيام ما بيظهروش هما الاتنين. الكارت ده نفتح بيه الأوضة. فكرة الغرفة دي إن أنت تتفرج على شكل النجوم وشكل الدنيا الخارجية
وانت داخل الغرفة. جوه الغرفة محمي من الشمس، محمي من الهواء، محمي من الدبان، محمي من الحشرات. انت قاعد في حماية وقاعد في جو نظيف كده وجميل، وقدامك شكل النجوم اللي هو ناس كتير قوي تتمنى تنام تحتيه من غير ما تتعض من حاجة أو تتعرض لتراب. فالغرفة نفسها غرفة شبه غرف الفنادق، بس الاختلاف اللي فيها إن هي بتوريك النجوم اللي هي موجودة في السماء. ومصر من أحسن البلاد تتفرج منها تشوف النجوم. ممكن تقعد هنا تعمل نفسك شاي ولا أي حاجة، تشرب، تستمتع بالمنظر ده، تنام، تمدد رجلك، تتفرج على المنظر الجميل ده. حلم من أحلامي إن أنا أقعد القعدة دي وألف في الفضاء، فحققت جزء من أحلامي النهاردة. فكرة الشباك ذكية أوي، هو مانع لدخول التراب والحشرات والمية. بصوا يعني هو مقفول خالص، ممكن تفتحه وتقفل من هنا عشان يدخل هواء لو انت عايز هواء. يعني المكونات اللي متصنع منها الحيطة دي هي ضد الحرائق وضد المطر وضد الشمس، فهي أمان. بس طبعا طبقا لتعليمات السلامة والأمان. في تحت هنا طفاية حريق. خلينا نخش بقى هنا بقى ورا. هنا شايفين بقى الوحدة اتغيرت، يعني ورا هنا في حمام بقى. الحمام 3 درجات لون، يعني ده لون أبيض، بعد كده أصفر، بعد كده أبيض مدي على أصفر وماضي كده. نيجي بقى نخش في الحمام نشوف بيقدموا لي صابون عليه اسم المكان. تمام. شاور جل عشان الجسم، في شامبو عشان الشعر، بادي لوشن عشان بعد الاستحمام بادي لوشن. كمان في سشوار اللي عندهم شعر، انا ما عنديش شعر فمش هحتاجه. تخيلوا في اوضه تحس ان هي صغيره فيها كل الحاجات دي. كمان لقيت ان كمان موجود هنا شيفينج كيت اللي هو مكان حلاقه. شكلي محتاج احلق دقني، فده مكنة حلاقة ومعجون حلاقة. من كل حاجة موجود 2. ده شاور كاب عشان يغطي الراس أثناء الشاور. دنتل كيت دي اللي هي بتاعت الأسنان، معجون أسنان وفرشة أسنان. تعال ناخد دي عشان عايز أشرح لكم حاجة. أنا بقى عايز أقلع بقى البدلة دي خلاص، بحطها في الدولاب. هو شغال واحد كده ارتاح أكتر. أهم حاجة بعد ما تخلص رحلتك الفضائية تعين بدلتك، لأن في غيرك هيستعملها. كده بقى أنا بقيت حر الحركة، أعرف أعدي من هنا. في هنا سبيس ممكن تحط فيها حاجتك أو تغير هدومك، سبيس كبيرة. في خزنة ممكن تعين فيها حاجتك لو معاك حاجة مهمة جدا عايز تعينها، معاك مسدس مثلا ولا حاجة. بقى نشوف مكاننا في الخريطة دي. خريطة مصر. ده نهر النيل. غرب نهر النيل في حاجة اسمها الواحات البحرية عند الصحراء السوداء. هو ده مكان الكامب بتاعنا، واسم الكامب بتاعنا هو بلاك اند وايت ديزرت صحارى سكاي كامب. بلاك اند وايت ديزرت لان احنا في منطقة البلاك ديزرت وتحتينا الوايت ديزرت سكاي كامب عشان احنا بنشوف السماء من هنا. الغدا امبارح كان مختلف عن كده، الغدا اول امبارح كان مختلف عن كده. فالميزه هنا ان كل يوم بتلاقي الغدا مختلف والعشاء مختلف. الفطار ممكن يكون هو نفس الفطار كل يوم،
بس الغداء والعشاء بيختلفوا عن يوم والتاني. جه دلوقتي وقت الفطار. هو عندنا في المريخ بيهتموا جدا بالفطار عشان نحس ان احنا لسه على الارض. مفتاح بقائنا على المريخ ان احنا ناكل عناصر غذائية كتيرة. فيلا بسم الله. خلاص جه وقت بقى ان انا ارجع للارض، مهمتي خلصت، فهسيب المعسكر الجميل ده ليكوا تيجوا تستمتعوا بيه. شايفين هناك دي؟ هي دي المركبة بتاعتي اللي هروح بيها للأرض. مع السلامة. هتوحشوني يا مريخيين، المريخ هيوحشني. باي باي، فلتصحبكم السلامة. باي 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 باي. هيوحشني أوي الجو اللي في المريخ، بس وقتي خلص. خسارة والله إن أنا هسيب المريخ ده. المريخ أمانة في رقبتكم. باي باي. ودي كانت نهاية رحلتنا مع كوكب المريخ.